كيبدا الفيلم ديالنا مع واحد خونا اللي كانت مدورة واحد العصابة، ومع عطاهم الزعيم الاشارة هجموا عليه. خونا كان صحيح وكيبان متريني مزيان، وبدا كيملخ فيهم، واللي جا عنده كيشربوا العصير، والثاني عطاه بكروشي للوجه، وبقى اللي جا عنده كيجيبو ناعس في الارض. برمدهم مزيان، ولكن في الاخر قدروا تيحوه. واحد منهم قجوة حتى غيب وداوه في الطوموبيل. شكون هاد خونا وشكون هاد خوتنا واش بغاو منه؟ اجيو نديرو واحد فلاش باك باش نعرفو. هاد الصاد سميتو اوكتافيو، ملاكم مشهور في عالم الملاكمة ديال الهوات، واليوم عنده combat ضد واحد خونا سميتو بينكو، وهو كيبريباري مع واحد اختنا سميتها كوزينه. قبل ما يدخل ال combat دخل عنده صديقه بول، علمو بلي ال combat غادي تاجل ساعة اخرى. صاحبنا سمع هاد الخبر طلع ليه الدم، وغنعرفو بلي اليوم عيد ميلاد بنته، وكان موعدها يسالي ال fight بكري ويجي عندها لعيد ميلادها، لكن ملي تأجل غادي يضطر يتأثر عليها بزاف. عيط لها علمها بهادشي وتحرك مع بول وكوزينه لل coin اللي غيكون فيه ال fight، وهنا غيكون باقي 15 دقيقة تبدا ال combat. وهما داخلين القاعة ديال النزال غيتلاقاو مع واحد رئيس عصابة سميتو شينو، وخونا غيكون مراهن على الفوز ديال اوكتافيو كاع الفلوس ديالو. تما سلم عليه وتحرك لل vestiaire، وهو كيلبس ال matériel ديالو غادي يتصل به الطليقه ديالو مينا، قالت له واش ما غاديش تجي، وغيبان بلي هاد مينا مسمومة. هو قال لها بلي غادي يجي ولكن غادي يتعطل شوية. هي منين سمعت هاد الشيء بدات كتغوت عليه، وقالت ليه بلي بنتهم ما بغات تاكل والو حتى يجي، وقالت ليه بلي غتحاسبوا على هاد الشيء، وقطعت الخط. في هاد الوقت دخل عنده صاحبو بول يشوفوا واش وجد ولا لا، ومنين شافوه عرفوا بلي ماشي هو هذاك، سولو مالو. تما عاود ليه ال plan. خونا في هاد اللحظة ما كانش قادر يتراجع، كلشي كيتسنى يدخل والناس حاطين فلوسهم عليه، ودارها في يد الله وقصد الحلبة. لكن هو داخل جاتو مكالمة رولات ليه هادشي كامل. جاوب لقى المحامي ديال مراتو كيقول ليه بلي لما وصلش لعيد ميلاد بنتو قبل 6 تاع العشية غيستعمل هادشي ضده في المحكمة وما غاديش يبقى يشوف بنتو. خونا سمع هادشي الدنيا تزعزعات بيه، مشى كيجري لل vestiaire بدل حوايجو، وهو خارج من تما حاول صاحبو يشرح ليه بلي الا انسحب غادي يجيبها في راسو، ولكن خونا قصح راسو ما تسوقش ليه وتحرك. شينو مع وصلتو الخبر ديال اوكتافيو غادي ينسحب في النزال، صيفط الرجال ديالو يرجعوه، حيت الا انسحب غتمشي ليه فلوسو كاملة. فهاد اللحظة غادي تكون بقات ساعة ل6. شاف اوكتافيو وراه بانوا ليه تابعينو، وهنا ما كاين غير عفط، بقى هو هارب وهما تابعينو. ما لقى واحد الطاكسي قدامو طلع فيه، ولكن ما كانوش باغيين يتزاقلوا معاه، قدر يبعد عليهم بزاف وحتى قال فلت منهم، وهو يحصل الطاكسي في الزحام وقدروا يوصلوا ليه. دار شاف وراه لقاهم جايين، ونزل من الطاكسي لقى واحد قدامو، وهنا ما وقع عنده حتى حل من غير يدخل لواحد ال resto. بالفعل قدر يفلت، والغريب طل من وراه ما لقى حتى تابعو، ولكن ما داز بزاف ديال الوقت حتى غادي يعرف علاش ما تبعوش، حيت السرجم ديال ال resto نقز منه، ما غادي يلقى شينو والرجال ديالو كيتسناو فيه تما. وهنا غادي نكونوا رجعنا للقطه اللي بدينا بها الفيلم ديالنا، من بعد ما عرفنا شنو بغاو منه، امر الرجال ديالو يشدوه بلا ما ياديو حيت مازال عنده combat، وهنا غادي يهجموا عليه، وهنا غادي يتبلبل. خونا كان متريني مزيان، مع وصل عنده الاول ضربو للجنب، الثاني عطاه بكروشي للوجه، وبقى اللي جا عنده كيجيبو ناعس في الارض، وفي الاخير قدروا يطيحوا في الارض، وواحد منهم قجو حتى غيب وداوه معاهم في الطوموبيل، وهما في الطريق فاق عاوتاني وكيبان ما نفاكش، ضرب هذاك اللي حداه للوجه بركله فالي الضواو، وطلق لشينو كروشي جابو ناعس، وهذاك اللي موراه ضرب ليه راسو مع ركبتو، وهو هرب من تما تعرض ليه وينكلر مساعد شينو وثلاثة اخرين، عطى الجوج الاولين direct غيبهم، وينكلر والاخر اللي معاه شافوا القضية حامضه وما غاديش يقدروا عليه، ديك الساعة خلاوه يمشي بحالو واتصلوا لوحدين اخرين يتبعوه، وهو غادي من تما غيتصل صاحبو بول وسولو شنو باغي منو هاد شينو، وهنا غيعرف بلي هاد شينو وبزاف ديال العصابات حطوا عليه فلوس كثيرة وكانوا غيخلصوا بينكو باش يخسر في الجولة الثالثة، وبهاد ال plan اللي دار خلاهم يخسروا فلوسهم كاملة وما غاديش يخليوه في خاطرو. وهو كيهضر في التليفون غيشوف وينكلر وشي وحدين فوق ماضر تابعينو، تما شدا جريه وحده اللاصه اللي كيتريني فيه باش يعاونوا صحابو. تما دخلوا وتما لقاوهم كيتسناوهم هو وصحابو، وكل واحد فيهم تقابل مع الاخر وبداو كيتخامجوا. وهنا غتبلبل. اوكتافيو صحابو مرمدوهم مزيان، ومنين شاف باللي قادين عليهم بوحدهم خلاهم يتكلفوا بيهم وتحرك عند بنتو قبل من 6. خونا قال مع راسو صافي تفكيت منهم، ولكن فات بلاصة بشوية ضرب على جوج تابعينو وهو كيفكر باش غيفاريها. بانت ليه واحد الطوموبيله ديال البوليس وقصدهم. الرجال اللي كانوا تابعينو غير شافوه مشى عند البوليس وجوها في حالهم، ويلا غيتحرك في حالو حتى هو غيدخل فيه واحد خونا بالطوموبيل. خونا سخط وبدا كيغرق ليه، والبوليس سحب ليهم سبهم، هما اعتقلوه وهما غاديين بيه للكوميساريه. غيكون هو متبع الطريق في ال Maps باش غير يتفاوتوا على الطريق ديال دار طليقته يعلق، ولكن قبل ما يدير هادشي غتخرج فيهم طوموبيل غتشتتهم كاملين. طوموبيله ديال البوليس تقلبات، وكلار غيهز السلاح على اوكتافيو وهو غادي بيه غيضربو الكرش وحيد ليه السلاح وعلق. بغا واكلر يتبعوه، شاف البوليس خارجين من الطوموبيل وهو يعلق، واوكتافيو شاد الطريق ديال الطليقه ديالو. اتصل به بول حاول يقنعو يرجع وقال ليه باللي لا رجع شنو غينسى كلشي اللي دار، ولكن خونا كان مقصح راسو. الحاجة اللي كتهمو حاليا هي يوصل عند بنتو وما يخسرش الحضانة ديال بنتو. ما داز على واحد المحل ديال الحلوى ولقى كوزيمو موجده ليه وحده غيديها لبنتو، شدام عندها وشكرها على المساعدة ديالها. وهو خارج دخل وايكلر حاول يفهمو بلي غيخسر الحضانة ديال بنتو وطلب منه يخليه يمشي، ولكن شينو قال ليه جيبو خاصو يجيبو. ضرب ليه الحلوى من يديه طيحها في الارض، وهنا اوكتافيو غادي يحقد عليه وهو كيغوت عليه وكيقول ليه يمشي معاه. دفعوه دخل فيه بواحد الكروشي، وايكلر بدا كيضرب حتى هو، وتما غتبلبل. بقاو دقه فيا دقه فيك، دخل ليه وايكلر شي ضربات وقلبو على ظهرو وبدا عليه وما بغاش يطلقو. حاولات كوزيمو ولكن كان جعر عليه، بقى كيضرب فيه حتى دقدق ليه وجهو كامل. وهو خارج من تما تخالف مع بينكو اللي كان غيتقابل معاه في النزال، وبدا حتى هو كيجري موراه، وكان حتى هو كيدبر على شينو الا خسر النزال. بقى هاربو وما تابعينو، وحتى قربوا يشدوه هو يشوف واحد خونا سميتو ريكو عنده موطور وهو يركب معاه. قدر يهرب لبينكو اللي معاه، وفي نفس الوقت وصلوا vocal من عند بول كيقول ليه باللي شينو خسر فلوسو كاملة. هادشي كيعني باللي ما غاديش يتبعوه باش يرجعوه، غيوليو تابعينو باش يقتلوه. وكانت بقات ليه 37 دقيقة وتوصل 6. سولو صاحبو من الموطور فين باغي يمشي، تما هو قال ليه بعدني غير شوية عليهم وخليني. خدا ريكو لواحد ال parc قريب للمترو، ومع شكرو بغا يمشي دوروه رجال ديال واحد المراة سميتها دانيكا، وكتفاتو في الكرسي وهو غيعرف باللي لو كون صب عليه. سولاتو دانيكا مع من خدام وعلاش انسحب من النزال الخسارة ديالهم. تما عاود لها ال plan ديال مراتو اللي بغات تاخذ ليه بنتو، اضطر ينسحب باش يمشي يوقفها. دانيكا في الاول ما تيقاتوش، ولكن ملي بدات كتعذب فيه باش يقول ليها سميت بنتو رفض. اكدت باللي صاحبنا كيقول الحقيقة ونيت بصح دار هادشي على قبل بنتو. من مورا ما تاكدت باللي ما خدام مع حتى حد، اتصلت بشينو قالت ليه باللي راه شداتو وخلات معاه شي رجال يقتلوه منين وصل، ومشات في حالها. اوكتافيو منين عرف باللي ناويين يقتلوه هو وشينو، اتصل بصاحبو بول بالكيت اللي في ودنو دو قالها ليه. واحد منهم سمعو كيدوز appel، جا كيجري حيد ليه kit وضربو راسو غيبو وبقى كيجري. بقاو كيتيريو فيه وحاولوا يقتلوه ولكن ما جات فيه حتى خرطاسه، وقدر يوصل للمترو قبل ما يمشي. تما عاونات واحد البنت صغيرة حيدات ليه الكرسي وعطاتو واحد المرة يشرب، وهو كيستراح اتصلت به بنتو وكانت مقلقة حيت مازال ما وصل. بدا كيشرح ليها باللي عنده مشكل وقال ليها باللي قريب غادي يوصل، ولكن ما سمعتش ليه وقطعات عليه التليفون. من بعد مده غيوصل المحطة، وهو خارج من المترو لقى بينكو صحابو كيتسناو فيه وما كاين غير رجلي اللي عندك شي ركابي. بقى كيجري وهما تابعينو، شير على واحد منهم طيحو ودخل لواحد ال boîte ودخل بينكو هذاك اللي بقى اللور، وتما غادي يتشبك. جمع عليه الاول كان باغي يشدو، ولكن خونا كان شاد في الصح، هو الدقات اللي صيفط ليه وشدوه بدا عليه بال direct، عطاه حتى من مدو مزيان وضربو مع واحد المراية طيحو، وهو قصد بينكو باش يفاريها هو وياه. تما غيغفلو غيضربو بزازه الكرش. بينكو شاف هادشي سخط، تما ضرب المساعد ديالو بكروشي وجابو طايح، وبدا هو وياه ليغا وما كاين غير ال crochet وال direct. بينكو كيدخل ليه اوكتافيو حتى هو، وغيبان لينا باللي مقادين في ال niveau وهما كيتشايروا بالكروشيات. بينكو جا فيه بواحد الكروشي جابو KO، ولكن اوكتافيو ما كيستسلمش بهاد السهولة، وقف عاوتاني وحيدوا الحوايج ديالهم وبداو كيتخامجوا. اوكتافيو غيهز بينكو غيضربو مع الارض وبدا كيدخل ليه. وفي هاد الوقيته خوتنا اللي في ال boîte غادي ينساو النشاط وبداو كيتفرجوا في ال combat. جا بينكو في اوكتافيو بركله ولاحو للارض وناض ليه ضربو وخبطو واحد الحديدة. وهنا اوكتافيوس خاطب بغى يشير عليه خوالي وضربه مع واحد الحديدة ودار عليه بركله صيفطو الاخرة، وهو خارج من تما غتكون الضربة كتنزف بزاف، كيبان باللي واكله ديال بصح. وهو كيقلب في الجرحى غيشوف صاحبو بول. في الاول استغرب كيفاش تعرف على الموقع ديالو، ولكن ملي قلب المكانة ديالو لقاه باللي كيحدد الموقع ديالو من خلالها، وعرفوا باللي هو اللي كان كيوريهم فين كاين. حاول بول يشرح ليه، قال ليه باللي كانوا كيهددوه، ولكن اوكتافيو كان حاقد عليه، قال ليه عندك 10 ثواني تهرب فيها، والا مشيت حتى وقفت وبقيتي هنا ما غاديش نرحمك. بول مع كان عشيرو عرف باللي الا ناض غيخلطو، داكشي علاش ديك الساعة غيعلق من تما. فهاد الوقيته كتكون بقات 17 دقيقة وسالي الوقت اللي عطاتو مراتو، ولكن مع كانت الضربة ديالو كتنزف وما يقدرش يمشي لعند بنتو في ديك الحالة، داكشي علاش داز للدار ديالو عقم الجرحى وخدا شي مسكنات وهو كيرتاح شوية. غيتصل به صاحبو بول غيطلب منه السماحة على داكشي اللي دار معاه، وقال ليه باللي غادي يعوضو، وفي نفس الوقت غنشوفو شي نقاط عليه سلاح، هو اللي بزز عليه يتصل به باش يعرف بلاصتو. بدا مجمع معاه وكيحاول يعرف بلاصتو ديالو، ولكن من الطريقة اللي كيهضر معاه بها قدر يشك ويعرف باللي شي حاجة ماشي هي هذيك، وباش يدلعو غيقول ليه باللي ما غاديش عند بنتو اليوم. سولو بول فين كاين، قال ليه في الدار ديال واحد صاحبي، وقطع عليه. موراها غيرتاح شوية، ومن حس براسو شوية اتصل بصاحبو بول وقال ليه باللي غادي لمحل الحيوانات يشري لبنتو مشى. ومنين وصل تما لقى المحل ساد، وعيا يطلب السيد اللي خدام تما وقال ليه باللي ضروري خاصو مشى اليوم، وباللي ما بغاش اتصل بريكو قال ليه علم الباترونه دانيكا اللي كتقلب على شيلو باللي من هنا شوية غيكون في واحد المحل ديال الحيوانات، وعطاه العنوان. طلب منو ريكو السماحة على داكشي ديال الصباح وقال ليه ما يعلمش البوليس، ومع قطع دخل في الباب هرسو. اتصل بالبوليس وقال لهم باللي غتوقع حرب عصابات في المحل اللي كاين فيه هو دابا. من مورا ما الاول القضية زرب على هذاك اللي خدام تما خلاه يعطيه المشا اللي غادي يدي لبنتو، ولكن هو خارج من تما غيجيبها عبار مع شينو. المساعد ديال شينو غيحط على اوكتافيو سلاح وهدو باللي غيصفيها صاحبو. هنا ما بقى عنده حتى شي حل من غير يسمع ليهم، وبالفعل داكشي اللي دار. امرو شينو ويجلس في الارض ويسمع لكلامو، وهو كيقول لهم من هنا الفوق غادي يخدموا معاه ويعاونوه يرجع دانيكا فلوسها حيت بسبابو خسرهم ليها. تما غيكونوا وصلوا الرجال ديالها وغيبداو كيتيروا فيهم، وهنا شينو غادي يجر بول واوكتافيو وحتى البوليس غادي يكونوا وصلوا والدعوة غتبلبل. وفي هاد الوقيته شينو غيتيري في بول للرجل وعاودو للكتف، ويلا غيصفيها لاوكتافيو. وصلت كوزينه ضرباتو ليدو طيحات ليه السلاح وبقات مدابزه معاه هي واوكتافيو، داو عليه بالكروشيات ولكن حتى هو ما كيتقرعش. ضرب كوزينه طيحه وطيح حتى اوكتافيو، وهو كينزل عليه بديك الحديدة نقزات عليه كوزيمه بركله وضرباتها ليه بقجه و directe للوجه وكروشي للكرش، ولكن من بغات تقلبو ما قدراتش. هنا غيستعمل الفرصة وجا فيها الوجه وقجه، وهو كيحاول يلوحها من تما. جا ليه اوكتافيو اللي كان جمع داك شوية ديال الجهد اللي بقى عنده وناض ليه شدو من عنقو. كوزيمه بدات كتدخل ليه في الكروشيات، ولكن في واحد اللحظة غفلات وهو نقز عليها بركله لحها من تما. طلع ليه اوكتافيو بانت ليه طافية غيسخط عليه، وهنا شينو غياكل العصا اللي ما عمرو كلاها، بدا كيجندخ فيه وهزو ضربو مع الحيط وبدا عليه وما كاين غير ال direct. ومنين بان ليه ما بقاش قادر يوقف لاحو في الارض، ولكن شينو ما نفاك قدر يجمع الوقفة وحاول اوكتافيو ينوض ولكن ما قدرش. وتما جات كوزيما تحامي عليه ويلا ضرباتو بكروشي طاحت عاوتاني. هنا شينو غيستغل الفرصة وغيهز واحد الخشبة ويلا غيضربها بول غيتيري في السماء وهو يهرب. في نفس الوقت البوليس غيكونوا اعتقلوا العصابات بجوج. كوزيما عاونات بول وقصدوا واحد السبيطار، اوكتافيو هز القطة ديال بنتو وقصد الدار ديال طليقته. منين وصل تما غيلقى الحفلة سالات والدنيا كتصفر، وهو قاصد الباب وكان عيا بزاف وطاح قبل ما يوصل الباب وضربات عليه بنتو من الشرجم. وديك الساعة خرجات عنده تجري عنقاتو، وفي الاخير قدر يوصل عندها برغم كاع هاد الصعوبات. حتى لهنا غادي يكون سالا الفيلم ديالنا. ما تنساوش ديروا like و subscribe وتفعلوا الجرس وديروا شي تعليق محفز. كان معكم مول الخاص، تهلاو.